لصقناهم، ندهنوهم كامل هكذا بالمربى باش نرمدوهم في noix de coco. هنا تقدروا تستعملوا يدكم، تقدروا تستعملوا الملعقه، تقدروا تستعملوا pinceau، كيما تحبوا. المهم تغطيو الحبة كامل ب la confiture، و la confiture de préférence ما تكونش هذيك اللي جامده، مليح تكون شوية liquide باش تمشي لكم. voilà هكذا. دوك واش ندير؟ نغطسها مليح. في noix de coco. تجي هكذا بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش تولي.